مرحبا عائلة سيسو سايكو، أهلا بكم مرة أخرى في فيديو جديد. شكرا جزيلا على كل الحب والدعم الذي قدمتموه لنا. هل أخبرك شخص من قبل أن له نوع الشخصية INTP؟ إذا سبق وسمعت عن مختصر ال INTP فمن المرجح أنك سمعت من قبل عن اختبار مايرز بريغز، باختصار تسمية ال MBTI. الشخصية INTP تعني الانطوائية، الحدس، التفكير والإدراك. إنه أحد أنواع الشخصية من مؤشر نوع مايرز بريغز. هذا النوع من الشخصية هو واحد من أندر أنواع الشخصيات، حيث يمثل 3% فقط من عامة السكان. يلقب صاحب هذه الشخصية بالمنطقي، المفكر أو المحلل. إنها واحدة من أذكى أنواع شخصيات ال MBTI وأكثرها حيلة. أصحاب هذه الشخصية يحلون المشكلات بشكل جيد، يستفيدون من عقليتهم المنطقية. كما يعرف صاحب الشخصية INTP بأنه نوع شخصي مشترك بين المبتكرين، فلا شك في أن ال INTP يمكن أن يكون مذهلا. أصحاب الشخصية INTP هم أفراد ذو تفكير منطقي، كما تجدهم أكثر استرخاء. يميلون إلى أن يكونوا فضوليين للغاية بشأن العالم من حولهم، ويفضلون الملاحظة والتعلم ببطء. ولكن كل شخصية تمتلك جانب مظلم وخفي. فيما يلي أعزائي المشاهدين سنتطرق إلى بعض السمات المظلمة لنمط الشخصية INTP التي ربما تكون قد لاحظتها. تتضمن بعض السمات المظلمة ما يلي. أولا، هناك شيء واحد يتعلق بال INTP ويمكن تصنيفه على أنه عيب. إنهم ليسوا عاطفيين مثل الأنماط الأخرى، وذلك بفضل وظيفة تفكيرهم. هذا يعني أنهم يمكن أن يكونوا غافلين عن المجالات العاطفية من حولهم. قد يؤدي ذلك إلى إفساد العلاقة التي تربطهم بالآخرين. عندما تخبر ال INTP بشيء مهم عن نفسك، فقد لا تحصل على الرد الذي تريده. هل هذا يعني أن ال INTP ليس لديه مشاعر؟ لا، على الإطلاق. في الواقع لديهم جانب عاطفي، لكنهم يتعاملون مع المنطق أكثر، مما يترك عواطفهم متخلفة. عندما تخبر ال INTP بمشكلتك بدلا من التعاطف معك، يبدأون في البحث عن حلول، وهذه هي الطريقة التي يعبرون بها عن رعايتهم. ثانيا، ليس من المستغرب أن ال INTP قد يعاني من العلاقات بسبب أوجه القصور في قسم التعاطف. إنهم انطوائيون يحبون قضاء الوقت بمفردهم. هذا يمكن أن يجعل من الصعب التنقل في الصداقات والعلاقات الرومانسية والعمل في بعض الأحيان. لكن لدى ال INTP عدد قليل من الأشخاص يمكن الوثوق بهم، ولديهم عدد قليل من العلاقات الوثيقة أيضا. شيء آخر مهم يجب معرفته عن الجانب المظلم للشخصية INTP هو خوفهم من الرفض. نتيجة لذلك لن يقوموا بالخطوة الأولى في معظم الحالات. إنهم ليسوا من عشاق العلاقات العابرة، ويريدون علاقات أكثر استقرارا وطويلة الأمد. تجد صاحب الشخصية INTP أيضا من المرجح أن يضع نفسه في المرتبة الأولى قبل أي شيء آخر. إنهم يفتقرون إلى التعاطف، لذا فهم لا يفهمون حقا ما تشعر به. ثالثا، الانطوائية الفائقة كجانب مظلم لهذه الشخصية. إن ال INTP انطوائي للغاية. النوع الأكثر انطوائية هو ال INTJ، لكن ال INTP يقترب من ذلك. إنهم أفراد منعزلون اجتماعيا، وغالبا ما يرفضون التحدث عن الأشياء التي يريدون التحدث عنها خوفا من الاهتمام، تماما مثل بعض الأنواع الانطوائية الأخرى. فهم يعيشون في رؤوسهم ويفضلون البقاء هناك. كما أنهم ليسوا من عشاق الأحاديث القصيرة، ومع ذلك عندما يتعلق الأمر بمحادثات أكثر جدوى ستندهش من مقدار المعرفة التي يملكها ال INTP. عند الحديث عن أشياء لا يهتمون بها لن ينغمس ال INTP فيها، ومن هنا يمكن للبعض اعتبارهم وقحين. قبل إكمال الفيديو أعزائي المشاهدين، لا تنسوا الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس في قناة سيسو سايك لمشاهدة المزيد من الفيديوهات المرحة والتعليمية. وشكرا، فلنكمل. رابعا، سيكون ال INTP ممتنا للحديث عن الأشياء التي يجدونها ممتعة، ولكنهم ليسوا الأفضل في التحدث. عندما يتعلق الأمر بالكتابة فهم يقومون بعمل رائع. خامسا، إذا كنت تعتقد أن صديقك ذو شخصية INTP كسول، فأنت لست الوحيد. قد تتساءل لماذا هم أذكياء جدا، وعادة ما ينجزون المهمة عندما يريدون ذلك، لكنهم ربما يبالغون في التفكير أكثر من أي وقت مضى. عادة ما يتصارع ال INTP مع الشك الذاتي
والخوف من الفشل. إنهم مفكرون. هذا يمكن أن يجعلهم يترددون في البدء في مشروع ويجعلهم في النهاية يبدون كسالى. قد لا يكونون الأفضل في العمل المدرسي بسبب صعوبة التركيز، ولكنهم يقومون بعمل جيد في أجزاء أخرى من حياتهم. يمكن أن يكون هذا سمة سلبية للINTP، لا سيما بالنظر إلى هذه الشخصية على أنها ذكية للغاية وتحليلية. سادسا، الحاجة إلى الكمال. هذا يعني أن شخصية الINTP يفضلون العفوية على الأعمال المخططة جيدا. عندما تكون الINTP غير صحية فإنها تصبح جامدة. إنهم مهووسون بالتفاصيل الدقيقة ويريدون أن يكون كل شيء مثاليا. عندما يكونون على هذا النحو فإنهم يشبهون كثيرا الINTJ. هذه علامة أكيدة على أنهم إما محبطون أو متوترون. في أسوأ السيناريوهات يصبحون عصبيين للغاية. سابعا، الاكتئاب. الاكتئاب هو علامة أخرى للجانب المظلم للشخصية INTP. عندما لا تسير الأمور على ما يرام فمن السهل على الINTP أن يصاب بالاكتئاب. يجد الINTPs صعوبة في مناقشة ما يشعرون به. هذا يمكن أن يجعل اكتشاف الINTP المكتئب مهمة شاقة. حسنا، باختصار لكل ما تم ذكره، الجانب المظلم للشخصية INTP هو شيء يجب التعامل معه من خلال اعتبار الINTP كشريك. قد لا يكونون الأفضل في التعاطف، ولكنهم يهتمون بالصدق بالناس في حياتهم. يمكن أن يساء فهم هذه الشخصية بشدة، وهو ما يحدث لهم عادة. يمتلك البعض معظم هذه السمات الجانبية المظلمة، بينما يمتلك البعض الآخر القليل منها. حسنا، هل تمتلك هذه السمات؟ هل ترى نفسك أنك تميل إلى هذه الشخصية؟ نأمل أننا في هذا الفيديو أعطيناك نظرة وبعض الدلائل التي تشير عن الشخصية من نوع INTP. إذا كانت أي من هذه النقاط تصفك أخبرنا في التعليقات من فضلك. لا تتردد في مشاركة أي فكرة لديك أيضا. على الرغم من أن وجود نوع الشخصية INTP أمر مرغوب فيه، إلا أن جميع أنواع الشخصيات تأتي مع نقاط القوة والضعف. توفر أنواع الشخصيات المتنوعة لونا لتفاعلاتنا وعلاقاتنا. هناك العديد من الاختبارات عبر الإنترنت التي يمكن أن تساعدك في تحديد نوع شخصيتك، ولكن تذكر أن اختبار مايرز بريغز ليس تصنيفا محددا لشخصيتك. شكرا جزيلا على كل الإعجابات والتعليقات في الفيديوهات السابقة أعزائي. نود عمل سلسلة التحدث عن المزيد من الشخصيات وسماتها. لا تبقوا بعيدا وترقبوا المزيد. إذا وجدت هذا الفيديو مفيدا لا تنسى الإعجاب به، الاشتراك وتفعيل زر الجرس في قناة سيسو سايك لمشاهدة المزيد من الفيديوهات التعليمية. إذا كنت تريد معرفة المزيد عن شخصيات MBTI فاضغط على الفيديو الذي تريد مشاهدته الظاهر على الشاشة. مشاهدة طيبة. سلام.